تدري عز مشاكلنا اشوفك ربح عمري. هذه إذاعة Traffic Light. مستمعينا الأحبة، وقتا طيبا مع الموهوب فهد نوري. ممكن بقلبك القاسي تخلي رحمة، ممكن إحساسك تخليني أفهمه، ممكن بهذا سكوتك تحكي كلمة، ممكن بهاي خنقتي تمرني نسمة. ساعة كلش عاطفي، ساعة شوقك منطفي، ساعة خاين، ساعة تغدر، ساعة تتحول وفي. يوم ترسل الصور، يوم لا حس لا خبر، قلت لي ما اقدر بدونك شو احس قلبك قدر. ممكن بقلبك القاسي تخلي رحمة. تدري عز مشاكلنا اشوفك ربح عمري، انت المراية اللي ارتب فيها شعري، انت الحجاية اللي اسكت فيها صبري، من الاخير ارد اختصرها انت عطري. انت كائن مختلف، انت والوردة صنف، شلون شايل هالقساوة وانت ترف من ترف. انت وعيونك الي، انت صوت بداخلي، انت ذا محسوب بلوى انا بيك اردبتلي. ممكن بقلبك القاسي تخلي رحمة. مستمعينا الأحبة، أمضينا وقتا ممتعا مع الموهوب فهد نوري. شكرا لحسن إصغائكم وإلى اللقاء.